القلوب. نجمة خضرا في سماها الابيض شحال واتاها، والقلب العاشق ما يتوب. حبك لولادي نحكيه، امانة في قلبي نخليه، مهما طوالت هذا العمر. كنزك الجيال نخبيه، واسمك عمر ولا يطيح، وعد عليا هذا النهار. خويا حسين عطينا شي حاجة على JSD les catégories. كاين شوية les catégories هذه قلت les كيف هذول الاخرين اللي فوق عاصم كولو جماعة الاخرين خدمنا بزاف مع les catégories. ولما جدي الله يرحمه كاين طاطا لي بوكا في بولخراشف بالدوبل هذا راح يجيب les licences. حنا في الصف في الجزائر راح يجيب les licences. محمد مليط بعثني على الزوج الليل بال fourgon تاعو، هو جاب les licences بال fourgon تاعو تاع راح يجيب الدواء. كان يشوف كانوا روح دي على الزوج الليل وبعثني la fédération la FAF، هذيك la FAF باش يحطوا لا بين الدنيا. كانوا لا يا خويا جا ما تنسحكم ما نسحكش انت ديالي les tenues انا تسمع كامل ماشي لو الناس ضربت ما خدموش لا يكوني معنا واش من باتنا برا مع النيجان داروا لنا حفاظ، رحنا منا نلعبوا في الستة التاج حصرنا في تاجنا التاج تغلق علينا لما باتنا نخرج في الشدة وقفنا معاها، عشق الخيانة نساها، هدر علينا قاع الجناس. دوك الايام عديناها، بكت الفريحة بوها بريوضة وخلت الطراس. صادم الاسطاد ومدعون، شايد قلبي ما نصبر، سقسي على الكوات الدار. قريب بالبيرو مشعول، كيف المدرسة في الهول، كيفاش ننسى هاد الايامات. رجال الله يبارك، déjà من famille عطات JSD الله يبارك ما شاء الله كامل كيما راه تيكون les catégories كيما كان كنينو، يعني ما شاء الله. ما déjà كي تشوفو تفرح والله. ربي يستر ان شاء الله، ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يبارك له في صحته وفي وليداته ان شاء الله. هذا ما كل يكثر خير ويعطيه الصحة بزاف بزاف. voilà رزقكم في الجنة. السلام عليكم يا خويا جمال، ربي يشفيه ان شاء الله، امين، ويخليه لوليداته ان شاء الله، وربي ان شاء الله هذا العام 2021 حتى احنا ربي ما حتى يزيدو صالح مول الخير ان شاء الله. وكاش ما فرحنا جي يجيب لك ان شاء الله تفرح ان شاء الله، ونفرحوا كامل يا سي جمال. ولادك بانوا عليها سالت دمعة رجال، الخضرة واسمك واحد، مع الروح علامك زايد، مو نص يوم من ذاك العام. عشرة والقرادة شاهد، حرقتنا عين الحاسد، بوسة العزيزة للقدام. امين. السلام عليكم خويا جمال، كما نعرفوه فاميليا معروفة، famille صادو عطات بزاف في JSD، سواء que ce soit اللي لعبوا فيها واللي ما لعبش خدم فيها واللي ما خدمش فيها، و actuellement راهم supporteurs فيها. واش نقولوا له ربي يطول له في عمره، ربي يشافيه ان شاء الله، وربي يخليه لفاميلته وولادو ان شاء الله. ان شاء الله. امين امين. السلام عليكم. خويا جمال نعرفوه ملي كنا صغارين، surtout في les catégories. كان يعني كما نشوفوا خويا جمال يعني فرحوا وجهه تاع خير تاع خير. واش نقولوا ربي يستر ان شاء الله، ربي يشفيه ان شاء الله، ربي يحفظه. معنا كل يوم. وحياته بالكل في JSD، ملي كان يلعب في les catégories jeunes هو تبع JSD، كيحبس déjà تسمى زاد عاود ولا comme مسير حتى ما دمرت هذا باش حبس هكذا دروك هذا. السلام عليكم. عمي جمال نعرفه من رجال الخفاء تاع JSD، نعرفهم ملي كنا صغارين وخويا جمال فيها. ان شاء الله ربي يعطيك ان شاء الله صحتك، وربي يعطيك ان شاء الله طول العمر ان شاء الله، وربي يوفقك ان شاء الله، ومازال الخير. اخوي جمال. oui جمال، bon، قبل ما نوصل ليه كمسير فريق شباب جيجل، déjà الانسان من famille معروفة هنا في جيجل كبيره، الله يبارك في الدنيا. وكمسير انا نعرفو باللي كان من جنود الخفاء تاع فريق شباب جيجل، وعاونا بزاف حنا كي كنا في catégories الدنيا بكلش، بس ما كان كيحبونا، الله يبارك. حنا شنو نقولوا دوكا؟ ربي ان شاء الله يوفقوا في المشوار تاعو ان شاء الله، ويخليه لوليداتو ان شاء الله. السلام عليكم. بارك الله فيكم كي جيتوا هذه المبادرة، يعطيكم الصحة. احنا ملي زدنا صغار هو في ال JSD هذا ونشوفوا احنا عرفنا بين JSD. ان شاء الله كاش عام العام هذا طلع ان شاء الله ونشوفوها في الموسم ان شاء الله. بارك الله فيك، صحيح. السلام عليكم، خويا جمال من الانصار ديال شباب جيجل. ان شاء الله نتمناو JSD يطلع، يكون خويا جمال معنا، وان شاء الله تكون الفرحة فرحه كبيرة وكبيره في جيجل ان شاء الله. جمال، مرحبا بكم هنايا، انا بيت تاثرت بهذه المبادره. عشق واعر صعيب الفارقة، كل بسبا اسمنا اللي يهدر، ترافدنا في المحان قوات المار من وين الغدار، وهي نجمتنا في السماء. اسمح كلمة يا اخويا، الكلمه. oui، داتو JSD هذه 20 سنة وكتي في JSD، عاد ما يقعدش في الدار مره، والله ما يقعدش خلاص في الجزائر وفيه بغيت على بالك شحال كاين يطلع لهم في الجزائر. هذا ما نقول. من الصغر يعني نحبوا ال JSD، شوف على روحي صغير في عمري بلاش 6 سنين 7 سنين ندير عمري روح نطلع فوق هذا الاخر. انا اللي ما لعبش فيها ولا راهو supporteur، que ce soit طفل ولا طفله، كامل نتبعوا JSD حتى الحق وين كان نقول كان في هذاك الوقت كان كله عطيني شي كاش حاجة ما يعطيني، كان كله عطيني par exemple واحد déplacement JSD. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. المبادره. عشقك في البال يدور، هدرت الناس علينا حكايات حسبها كان مستور. هما اللي كانوا معك vraiment، وقفوا معك في les catégories. اسمه بودي دا محمد بودي سعد الله يرحمه، بصح محمد رويدي، محمد بوبزاري الله يرحمه، داريز بوشرا فينا واحد الله يرحمه، محمد حواس. محمد حواس هذاك، محمد حواس الراجل. نصر الله يرحمه سيادي. ناصر قاعد كان معنا في déplacement، مسكين ما كان مسكين مسكين. ما دارش déplacement، ما دارش او فيها كل شيء déplacement في انسان. زي على JSD. 96. كيما كان. المان لا ما بين. اول تاع اول meilleur match تاع بين لاش. 0-0. la presse في عزيز. تاع بنوزه. تاع بنوزه صح. فيها بدو انا جمال بها. face à face وما ماركاش. هذا ال joueur اللي اسمه هذا تاع هو هاملي face à face وما ماركاش. غير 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 الرجال. العام الاول هذاك العام الاول هذاك. جمال المدي حبيها ولا جرا ورا هذا هذا جبت الجهره حنا في السيام، هذاك الدنيا وراها كنت تدخل عزيز، دخلته دخل السيام. رشيد JSD يسمع كنا في la tribune officielle. هذه حنا ما نعرفوهاش. La tribune officielle قاعدين، كان معنا هذا بوشيه اليوم، قلت له شوفوا كان قعدوا الصباح ما كيفاش ما تربحوناش، قال لي كيفاش؟ ولا كنتو ربحتونا، هذا ربحتونا بلا. ال CRB بالدرابه تربح يخلق النهد عام نهار but à zéro. العاصمة but à zéro. ايه JSD كانت هذيك توقف معاك. même CRB. في وقتو 86 0-0 في الدراع، JSK في 85 je pense الدراع. Même CRB la prolongation. صايت les fondateurs، عشق الخضرا يمشي في les fans، واقفين على les couleurs. وين تلعب chaque partie العلام يبان، jamais عرفنا ال bonheur، رافدين الهم وحزان وهذاك اللي كان وحروف العشرة كاتب في دار في البال، ساقسي والخضرة اللي كيف نقلال محال، وجامي نسمح في العلام بالتال، هداك اللي باع الوصايا يجيبوا ليا وشحال نبرة وملكية ويدور زمان اللي خان. الرئيس هذا الشفاء و les supporters نتمناو يعني يهدر شوية، ان شاء الله نطلعوا العام. ما ننساوش ما نقولوا ما داروا لنا حتى شي، mais تسمى الجهة ديال ما عندناش نقولوا حياتنا فيها هذا ما كانش. عهدته وعطاها كلمة وعليها jamais دار، كي لقاها وكانت نوره في الظلمة، هادي حكاية اللي فات، عشق واعر صعيب فارقات والبسمة، اسمنا اللي يهدار ترافدنا في الامحان قوات الماء، وهي نجمتنا في السماء.